يا سيد ضرغام، يا سروج، يا أهل الساحة، يا دانيا، اليوم لن نترك لهم ولا مساحة. لازم نروق المراويق وندوش المداويش ونرعب المراعيب. وينك يا ضرغام؟ وينك يا ضرغام؟ وش ذا؟ أنا سامع صوت من هنا. ضرغام، أنت نايم؟ ضرغام، لا نايم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن. يا سواد، يا سواد، قل لي وش تبي؟ قومتني من احلى نومه، خوفتني، فجعتني، حرام عليك. كل يوم ازعاج، كل يوم. يعني الحين الواحد ما يعرف ينام في بيته، بيت الحمده. يا اخي حرام عليك، يا اخي ازعجتني، حرام. الحين قل ايش تبي؟ يلا اخلص، ايش تبي؟ الحين وانت اللي تقول انا ضرغام اللي ما ينام. ايوه، واذا نام ما يجيه اوهام. انا الان سامع شخيرك على مرمى البصر من اخر الدنيا. 1000 كيلو، 1000 كيلو، اللي بعد 1000 كيلو بيسمع شخيرك. خير ان شاء الله، صوتك مجلجل الجلاجيل ويدويش المداويش. يا ضرغام، يا اخي اسكت يا اخي اسكت. انت جاي تفضحني هنا، يا اخي انا هنا لي هيبه شخصيه. هنا الناس يهابوني، يخافون مني، وانت جاي تفضحني. شغلوا لي الارضيه. يلا شغلوا لي الارضيه الصوتيه. ومن هاب الرجال. وين الارضيه؟ شق ومن يهاب الرجال تهيبوه، ومن حقر الرجال لم يهاب، ويضحك في وجهي إذا لقيته، وينهشني. أقول لك ينهشني بالغيب. كيف آبه تكفى، خلينا أنام. خلاص الأرضية. شكرا. خلاص قلت اللي عندك؟ ما قلت اللي عندي، أنا فيني نوم والله، تعبان أبغى أنام. سيد ضرغام، المسرحية حق كل يوم هذه متى بتبطلها؟ أي مسرحية؟ أقول سيد ضرغام، تفضل. أنا جاي اليوم عشان نخطط المخاطيط ونرعب المراعيب ونرهب المراهيب. طيب يلا قول خطتك واخلص علي. ابغى انام، تكفى، ابغى انام، ابغى اريح شوي. ما نمت. اقول لك معلومه. اقول لك شيء. قل لي 48 و77 ساعه و55 60 ساعه ما نمت. عليك. يا ضرغام، نحن جايين الان عشان ننام. يا اخي خلاص، انت نومت المناويم وشخرت المشاخير. ايش فيك؟ ترى ورانا مهمه. استغفر الله العظيم. اقول انا ماني بقايل القصه الا لما يجي سروج، ما قاعد اعيد كل شوي. لا انت الحين مصحيني ومزعجني، واخر شيء تستنى شو اسمه ذا سروج عشان تقول القصه. طب خليتني انام. اهل الساحه لازم اناديكم كل واحد لوحده.